أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وآل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وآل بيته كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وكما يليق بعزم شرفه وكمال رضاك عنه وكما تحب وترضى له عدد معلوماتك ومداد كلماتك ورضا نفسك وزنة عرشك أفضل الصلاة وأكملها وأتمها كلها ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون وسلم تسليما. كذلك وعلينا معهم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وآل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم.